ما رحتلاش l'émission على خاطر بابا، بصح لحقتها حتى la gare. ما جيتش parce que على جال بابا والله. لاباس خويا؟ Ça va خويا؟ الحمد لله. هذا غادي ريح صح، ريح الطابة. هاي راحتي، ما هنانيش قلبي. هي مشاوره متشاط ما كتمشيش. لا غير ديت بابا راح l'hôpital في تونس، داولو في الشفاء. لا الحمد لله والله لا هبلتنا. الحمد لله هبلتنا والله لا هبلتنا. صعيب زيان اللي جيتي عطيتيها وجه اللي عاد وجيتي عندها. والامنية deuxième روحي العمرة وخلاص. ما لاهم يشوفوا فيا ان شاء الله يا ربي، كل واحد تعاونوا تروحوا انت وطاطا ان شاء الله. خلاص من الصغر تبغي، من الصغر قلت لها اللي تدعي فيها شكون؟ قالت لي هذيك كوثر، هذيك كلها السكر. قالت ربي يحفظك.